اوه اخيرا راحوا بقينا لحالنا. شو هالحكي عمو ممدوح؟ الزلمة ما قصر، على القليلة ساعدنا بنقل الأغراض. ما حدا طلب منه. يلا ما علينا، إن شاء الله يا رب تشوفوا الخير على وجه هالبيت الحلو. ايه إن شاء الله. يكونوا بعلمكم من هلأ ورايح ممنوع حدا يضل برات البيت بعد الساعة 10 لنكون انتقلنا على الحبس. ولا كلمة ولا إيه علينا جدو. ما تطلعوا فيني هيك. انتوا أمانة المرحومة بنتي، إذا صار لكم شي ما رح أقدر سامح حالي أبدا، فما حدا يلومني ولا تزعلوا مني. أنا يا أولاد أنا ما بدي غير مصلحتكم. تمام جدي، الرجعة بعد الساعة 10 من اليوم صارت ممنوع. شبك انجي؟ هيك أحسن، ولما تتزوجوا أنت وياها ويصير عندكم عيلة بتحطوا القواعد يلي بدكم إياها. بس أنا مالي ناوي أتزوج جدو. بالقهوة لاقي وحدة تقبل فيك. الوقت كتير تغير يا أولاد، بعدين رح تفهموا قصدي وسبب خوفي، لأنه المنيح ما بقى يتلاقى بسهولة. عم أحكي غلط إسراء؟ والله يا عمي كلامك مزبوط، وإذا لقينا حدا ما بتخلص من بلاوي أهله، شي أبوه معقد أو أمه قاسية أو أخته مريضة شو مثلاً. رأيكم تشربوا فنجان قهوة هلأ؟ إيه أعملها سادة مو؟ أنا بدي سكر. وأنا بدي سكر. سادة. بس ليكي حبيبتي إذا ما عندك سكر جيبي من عند الجيران. خلص رح ساويها سادة. فكرت إنه ما بقى رح أشوفك. أنا كمان. أنا شو قلت لك؟ ها؟ شو سبق وقلت لك؟ شو قلتي؟ قلت لك رح تلتقوا مرة تانية وما صدقتيني. بس بدك الصراحة ما توقعت بهي السرعة. عن جد كان رح يوقف قلبي لما شفته إسراء. لك أنت وياه بنفس البناية، متخيلة؟ خلص وطي صوتك. تحمست زيادة. لسه في مشاكل قدامنا بوجود جدي. انتبهتي كيف أصر على قعدتكم بالبيت؟ وفوق اشتغل معكم، مبين إنه هذا الشاب حبك كتير وبجنون كمان. أنتي هيك شايفة؟ شو عامية مثلاً ولا عم تجدبيها؟ لك القهوة رح تفوت. طف نسيتها. انت بتعرف قديش بحبك وبعمل اي شيء كرمالك، بس انه اعتذر منهم بالاحلام مستعده ارمي حالي من الشباك ولا بقول لهم كلمه اسفه. صفية زودتي عليهم كتير، ووشك بوشهم مو حلوة يعني. لمين؟ ومين قال لك رح احكي معهم او اطلع فيهم؟ بس للصراحة الجماعة مبين عليهم مناح. يا ريت ما تتدخلي، ما فيكي تعرفي هالشي من نظرة من الشباك. فهميني شو عملوا لك؟ هن اجوا مثلهم مثل اي مستاجرين، وقبل ما تعرفي خيرهم من شرهم نزلتي ومسحتي الارض فيهم وخجلتيني قدامهم. شو ناطر مني؟ انزل وصفق لهم لانهم عم يلعبوا بعقلك، ولا استنى لحتى تكتب البيت باسمها لست الحسن؟ اوف يا ربي، انا شو اعمل معك؟ انا مو مصدقه انك عملت هيك، دعيت لك الله يسامحك ويهديك. والله عم تحكي عن جد؟ ليش انا شو عملت؟ لا تغشم لي حالك يا عيب شوم. بس طول الليل بقيت مع هديك البنت. ليه شو ممكن انه يصير بيننا بالمشفى يعني؟ انتوا كنتوا بنفس الغرفة هاني؟ مو معقول، لهون وبس اختي، ما بقى ناقشك بهذا الموضوع ابدا. هي أول مرة بحياتك بتعمل هيك، هالمخلوقة أخذت لك عقلك وقلبك. لك صفية انت عم تسمعي حالك شو عم تحكي؟ عيب عليكي، عيب. بتصرفك أهانت شرف العيلة. لك شو انت مانك شايفة انه ايدي مكسورة؟ انا عملت حادث بالسيارة، ما خلوني اتحرك ليتأكدوا انه ما في عندي نزيف داخلي. انا كنت رح روح فيها وانت مفكرة انه كان عندي موعد غرامي؟ ما تلف وتدور، واضح انه في شي بينك وبينها لهي البنت، واذا بتحلف وبتقلي ما في شي بينكم انا بسكر تمي وبسكت.
ولنفترض معك حق وإنه في شي بيننا، فهميني أنت شو إلك علاقة؟ قلت لك كنت بعرف. شو عم يصير؟ ليش عم تصرخوا بنتي؟ شو بتتوقع؟ صفية قلعت المستأجرين، ما عجبها إنه أخي بده يأجرهم ومعهم بنت حلوة، فمن الصبح عم يتخانقوا. بابا خير شبك؟ ليش قمت من تختك؟ محتاج شي؟ بدك شي؟ ايه بدي، بس مو منك، من اختك صفية. مني أنا؟ قول بابا. تعرفي شو مشتهي إلي كم يوم؟ ومو حابب قلك لأنك مو ملحق شغل وعم تتعبي كتير. معقول بابا؟ اطلب وتدلل. والله صار لي كم يوم مشتهي أكلة سبانخ مع شوية زيت زيتون بنتي. سبانخ؟ لا تقولوها، غسيل السبانخ صعب بابا. مزبوط، راح عن بالي هالموضوع. خلص انسوا سيرة كلها، باكل شي تاني اليوم لكان. أصلاً ما بعرف ليش اجت على بالي. يلا مو مشكلة. عادي بابا، ولا يهمك، لا ترد عليها. وهي أول مرة بتطلب شي مني، بساويها طبعاً. عن جد صفية؟ شكراً يا بنتي، فرحتيني. تكرم. معناتها رح روح بسرعة بلش بالطبخ. لا تشغل بالك، اليوم ما راح تطلع من المطبخ، يعني ما حدا راح يقوم فوق راسك. ساويت هيك كرمالي؟ لا تضغط عليها هاني، تصرفاتها مو بإيدها، وما في قدامنا حل تاني يا ابني غير نتقبل أختك الكبيرة على وضعها. شو بنعمل؟ بدك تطول بالك عليها. لإمتى راح أطول بالي؟ لإمتى أنا راح استوعبها؟ حتى لو كنت بحبها مرات بحس إني مخنوق. أنت أفهم وأوعى منها، فبدك تتحملها. اتفقنا؟ يلا. قصة الخيانة كانت كذبة، مو هيك يا إسراء؟ ومانك مرتبطة من أصله يمكن. لا، أنا مالي بهي القصص. أنا مثل إنجي، همي الوحيد شغلي وبس. برافو عليكي. وإنجي مثلك أصلاً ما ارتبطت بحدا، أصلاً مو أي حدا بيعجبها، وآخر همها هالمواضيع. أكيد طبعاً. شو هاد؟ قريتها صح؟ مكتوب إسراء؟ هي إسراء غيري عمو. مين بتكون؟ زميلتنا بالإذاعة. إنه كانت بالجامعة وبعدين إجت على الراديو، بنت طويلة وشقرة. مزبوط، مخي مشغول. طيب افتحي ردي على المخلوقة. سكتي بقى، ضاج راسي. يلا. ألو؟ إنجي، ممكن نحكي شوي؟ خلصنا شغل وهلأ قاعدين عم نشرب قهوة، شو رأيك حاكيكي بعدين؟ وقفي، ما تسكري الخط. خلينا نقعد بشي مكان ونحكي برواق. طيب أوكي، انبسطي بمشوارك وسلمي لي على أمك. إنجي، بتسلم عليكي. رايحة على بودروم. والله برافو عليها، حلو هالمشوار. خير ما عملت. أنا ما بحبه. ليش عمي؟ المرحومة تعرفت على أبوهم ببودروم، كانوا رايحين سياحة. انسي. أنت اتصلت بالكهربجي؟ شو كان اسمه صاحب البيت؟ هاني. قال لي هو رح يتصل فيك. شو المناسبة بقى؟ ما ضل غير يجيب لنا الخبزات ويطعمينا. حلو كتير. قصدي زودها. والله ما عنك سهلة. بكفي. طيب صفية، ليه وافقتي؟ بتعرفي إنه غسيل السبانخ بده يومين،
نحن أصلاً ما بناكل هالأكلة ولا منجيبها على البيت. بابا اشتهاها غفران وطلبها مني. لو شو ما صار رح أعملها وطعميه اليوم سبانخ. بابا اطلع بعيوني وضحك لي من وقت طويل ما عملها، وقال لي يا بنتي، قالها وهو عم يضحك بوشي، وكانت طالعة من قلبه الضحكة، وانتي كنتي جنبي شفتيه ما هيك؟ ايه طبعاً، هو أصلاً بحبنا ومخبي بقلبه. أبي هيك طبعه. أكيد بحبنا. شو نسيتي إنه أنا بكره كمان؟ لا مو بكره أنتي. كيف؟ يعني قصدي إنك قلتي لي مرة إنه كان عنده ولد من مرته الأولى، وإنه كان مريض يمكن وبعدين توفى، لهيك قلت إنك مو بكره. أنا كيف وثقت فيكي وخبرتك بهالسر؟ استكثرتي علي كون مبسوطة هالدقيقتين؟ بس بعرف ليش. بتغاري لأنه بابا بيحبني. صفية لك شو هالحكي هاد؟ ما أنا فرحت لما شفت بابا ضحك لك وطلب منك تعملي له هالأكلة. ما بتحب كون مبسوطة. ما بصير صفية تكون فرحانة بأي شيء. بترجاكي ما تقولي خلص هيك. سكري تمك وروحي وصي بيرم على سبانخ بسرعة. حاسة ريحة إيدي صارت مثل الزبالة، لازم لحق أغسلهم قبل ما يجيب الغراض. روحي من وشي، ولا بقى تفتحي هالموضوع أبداً. انجي رح رتب لك كتبك كلياتهم هون. ماشي. معناها ما حدا منهم متزوج. مين هنن؟ الناس اللي فوقنا. المرة مانا صغيرة والشاب مانو صغير، وبما انهم عايشين مع بعضهم معناها مو متزوجين لسه. ايه ونحن شو دخلنا؟ كيف شو دخلنا؟ الزلمة فات على بيتنا، لازم نعرف أصله وفصله. بتوقع تكون اخته مطلقة، ويمكن تكون قتلت زوجها، مين بيعرف؟ مين بده يتزوجها؟ هي وحدة مجنونة، ما خلت كلمة وما قالتها. لما أخوها حاول يمسك إيدها لك صارت تصرخ. ايه معك حق، وخجلته لهاني. هذا اللي بيزعجني. شو عملت؟ شفقتي على الزلمة؟ في شي محيرني ما عم يركب بمخي. بلش يحلل المحقق ممدوح. بما انه عنده 3 اخوات وكلهم عايشين بنفس البيت، فليش قال لك ما عنده حدا يبقى معه بالمشفى؟ ليش كذب عليكي؟ بصراحة السؤال بمحله. لأنه أكيد ما بده يخوفهم. قال لك مالي حدا، فأنت زعلتي عليه وقلتي له بضل معك، وأنت من طيبة قلبك دغري صدقتي. آسف تأخرت عليكم، بس كنت عم انسخ المفتاح للمستأجرين. مين اللي على الباب أخي؟ بيرم. أعطيته إياه؟ هلأ رايح فوراً لعندهم. هالعم مبين ما بيتحاكى. أنا بعطيه المفتاح. ما بدي أعذبك أستاذ. ولا يهمك، أنا بدي أشوفه وحاكي. تفضل. هالزلمة لما شاف إنك بنت حلوة كذب عليكي. لا يا جدو، زلمة ما خبر أهله حتى ما يخافوا عليه، صدقني. بقيتي جنبه طول الليل لهالواطي. أخ من طيبة قلبك، بس أخ أنا بورجيه، خليه يقرب لهون بس. جدو مفكر مالك حدا. مشان الله يا جدو، شفت بعينك قديش الزلمة كان محترم معنا. ليش ما حكى مع أهله لكان وخلاك تضلي أنت عنده؟ أعطيني سبب مقنع. ايه بلا، قال لي أبوه كان مريض واخواته ما فيهم يتركوه، لهيك هو ما اتصل فيهم، وانت شفت اخته بعيونك وحده مجنونه. كلياتهم مو طبيعيين، وهدول 4 أخوة. 4 أخوة. طيب وبلاها عيلته؟ زلمة بهالعمر ما عنده رفيق معقولة؟ خلاص بينت، يا ويلك تحاكي، حتى بالصدفة ما بدنا إياها. جدو ما بيستحي. أنا بورجي لها الحقير. طيب طول بالك، خلص ما بقى أشوفه ولا حاكيه جدو. رح أفتح الباب. جدي لو سمحت لا تعمل شي للزلمة وتفضحنا، هذا بيكون الناطور، خليني أفتح أنا. مرحبا، آسف على الإزعاج، جيت أعطيكم مفتاح البوابة تحت، تفضل. ليش ما جابوا الناطور؟ عفواً؟ قصده شكراً كتير وعذبت حالك.
ولا يهمك. لا بقى تعذب حالك لو سمحت. لما منحتاج أي شيء بنحكي مع الناطور. طيب ماشي مثل ما بدكم. جدو شو صار لك؟ وليه سكرت الباب بوش الزلمة؟ خليه يلزم حدوده، في بنات بالبيت ما في يجي كل شوي. جدي أنا كبرت وبعرف أتصرف، ما عدت صغيرة مثل ما لك مفكر. وأمك كانت كبيرة لما قبلت تتزوج أبوكي، الشغلة مانا بالعمر. مو كل ما دق الكوز بالجرة تقول لي أمك، إذا هي حبت إنسان غلط أنا مالي مثل أمي. هلا الدنيا صارت أسوأ والناس صارت أوسخ وما عم تروح غير على المعترين. بس أنا مالي معترة وفي عندي عقل، حتى لو مالك شايفه أنا بعرف كيف استخدمه. لما أطلع من البيت ولما أروح الصبح على شغلي ولما أركض وأتعب مشان ما تحتاجوا حدا بكون عم بستخدم عقلي. فهمي علي الله يوفقك. أنا قصدي إنه الناس مو مثلنا بيفكروا، بس يشوفوا حدا قلبه طيب ببلشوا. هي هون المشكلة بالرجال، ما هيك؟ كلهم كذابين وبدهم يخدعونا، صح؟ لا مو هيك. لكان ليش عم تعاملني كأني ولد معناتها؟ حبيبتي بعرف قد ايه انت واعية بس ما بوثق باللي حواليك. وثاق فيني بس لو شوي صغيرة. لو سمحت، أنا أكيد مالي مثل ماما ولا كل الرجال مثل بابا. جدو عم يتصرف هيك لأنه خايف عليكي، بس هو بيوثق فيكي. حتى إذا غلطنا في هالشي ممنوع، يعطيني فرصة على القليل لأتحمل مسؤولية. ما تلومي، هو ما شاف غير الناس اللي وقعوا وما قدروا يقوموا، وعم يحاول يحميكي لأنه ما قدر يحمي بنته. بنته يلي خسرها بتكون أمنا نحن كمان. غيابها كان صدمة لنا من لما كنا صغار وحلنا نتجاوزها. برأيك ما تجاوزناها؟ لهيك ارتبطتي سنتين مع رجال سكرجي مثل أبوكي؟ أختي عم قلك هاد الحكي لأنه حاسك ما بتحبيه لوائل. مزبوط أخي، وإلا ما في سبب تاني لحتى أكون تعيسة. كان بدي يتحسن وما زبطت. خفت يصير أسوأ إذا تركته. انسى، هلأ انفصلنا. لهيك كان عم يتصل ويسألني عنه. مين هاد؟ وائل عم يفكر مثل جدي تماما وحطه للزلمة براسه. عن جد عم بيجي على بالي قله خلينا نتزوج هلأ وارتاح من لسان الكل. بوجود أخته المجنونة لا تحلمي بهذا الشيء أختي. بس ما تكون صدقت إياد، عم بمزح معك، يصطفلوا ببعضهم ما دخلني. خذ ساوي هاد. هي بس أكيد ما رح تصيري مثل أخته مجنونة تخوفي الشباب اللي بتحبيهم وتهربي. لا رح أجن وخوف أخي الأهبلي اللي بحبه كتير. ولا يلا ساوي مزبوط. لك هي أصعب شغلة بالدنيا كلها. 4. مو 4 3، ركزي. اختصاره 4. مو مزبوط، انتي ما بتعرفي تعدي، بعد الاثنين بنقول 3. خلي هاني يجي، هو بيعرف يعد. ما بيجي لأنه زعلان مني. إذا اعتذرتي منه بيجي. ما بدي أعتذر من حدا، منعيد العد. طيب 1. 1. ناطور بيرم أجدب، ما بيعرف ينقي خضرة، عليهم تراب كتير ما عم ينضفوا، غسلتهم 1000 مرة. شو بدي أعمل لسه أنا؟ صفية تأخرنا كتير. شو بدي أعمل؟ يعني طعمي لأبوكي سبانخ وسخة، شو بدي أعمل؟ شو رأيك نروح على الحمام ومنحطهم كلهم بسطل كبير ونغسلهم؟ انتي في شي بمخك؟ بدك نفوت النعمة على الحمام؟ لكان خليني اغسل معي. لا ما بدي، ما تقربي، ما بدي. أنا إيدي نضاف. تمشيتي بالصالون وكل البيت، أساساً ما بتعرفي تعدي لتغسليهم. طيب شو رأيك أعمل له سندويشة
لبين ما تخلصي. وقفي. طيب رح أعطيكي شي خفيف لأنه ما بدي يشبع. استني شوي. رح أغسلها. 1 1 1 1 1 2 3 1 2 3 1 2 3 وهي 4. انتي ايديكي نضاف؟ ايه نضاف. غسلتيهم منيح؟ والله نضاف، شوفي بعينك. ماشي يلا. ليكي قولي لبابا ريحة السبانخ معبية البيت كله، وقولي له عملتها بزيت الزيتون مثل ما هو بحب. فهمتي؟ فهمت. بسرعة. رح كفي. 1 2 3 4 1. شو وين رايحة؟ رح اخذ هي لبابا، لساته مو اكل شي. بس هيك؟ اخذتي له خيارة؟ السبانخ ما جهزوا. انت بتعرف، روح لعندها وساعدها بالعد، هي ما بتوثق غير فيك بهالشغلة. ماني رايح غفران، أنا إذا ضليت ساعدها دائما ما رح تحس بغلطها. بس هيك ما رح تلحق. أنا رايح جيب شوية فطاير لأنه السبانخ تبعكم مطولة. لا هاني، بلا الفطاير، إذا شافتهم والله لا تنقهر. الله يوفقك، هي عم تطبخ ومبسوطة لأنه بابا اللي طلب. طيب ما بخليها تشوفني. ما بتمرق، خصوصي الريحة بتفوح بكل البيت. أوف غفران، معناها أنا رح جيب كعك. ما له ريحة. اثنين 3 صباح الخير استاذ. صباح النور. المسقط بقي عند هدنك الجماعة واختك قالت لي ما رجعوا. مو مشكلة، بس يرجعوا لا تخليهم يعطوا لصفية. خدوا انت. انجي؟ جدو ما قرا جريدته تبع اليوم. ايه خبري البواب يجيب له اياها. وليش ما تروح حضرتك؟ خلصنا اليوم سماح. ايه دخيله الحنون. كيف بطلبه؟ البواب ماله موجود. أنا رح أجيب الجريدة. ماشي. بيرم كل يوم الصبح بتمر لعندهم وبتسألهم إذا بدهم شي. طبعا ما رح خليهم يحتاجوا أي شي. إيه لا، صباح الخير. شو هالصدفة هي؟ أهلين. كنت ناوية أنسمر لعندكم وشوف شو ناقصكم. شكراً، والله ما ناقصنا شي. العفو. لكن أنا رايح أجيب الأغراض. يلا بخاطركم. الله معك، مع السلامة. إيه لوين رايح؟ بدي أجيب كعك. جارنا العم ياسين عنده كعك كتير طيب. أنا كتير بحب الكعك، إذا طيب بصير باخد من عنده دايماً. وأنتي؟
وأنا قلت بنزل بجيب جريدة لجده بيحب يقراها الصبح. لو قلتي لبيرة من راح البقالية قبل شوي. لا مو مشكلة، أنا بحب أتمشى. معناها هيك طريقنا واحد. والله جد؟ ايه جد؟ ممتاز، معناته خلينا نمشي. يلا تفضلي. طلعت أختك؟ ايه هلأ طلعت. كان بدي وصيها على كم غرض من البقالية. ناديلها من الشباك ممكن تسمعك. شو صار جدو؟ ما عاد بدي. كنت بدي أقول قول. أنتي قولي. بصراحة بدي أعتذر مشان جدي، هو حلل وفهم الأمور غلط. يعني قال بما أنه عندك عيلة ليش لحتى أنا أبقى معك، قصدي بالمستشفى. يعني علق على الموضوع زيادة عن اللزوم. بصراحة ما عرفت شو بدي جاوبه أبداً. بعتذر منك، لا تواخذنا. ولا يهمك، حقه يخاف على حفيدته من شخص غريب. تفضلي من هون. إيدك منيحة؟ أحسن بكتير، ما في وجع. عن جد خجلانة منك كتير. لا تخجلي، أنا بحب التشويق. حياتك كتير مملة؟ روتينية، بس بتوقع تتغير. والله جد؟ ما شفتي؟ شو تغيرت أمور من امبارح؟ أول شي الحادث، بعدين جايتكن لهون، وقصص اليوم الصبح. مزبوط، يعني كل شي صار مع بعضه. شكله جدك ما حبني، مو هيك؟ مو هيك القصة، بس جده ربانا من نحن وصغار وبخاف علينا كتير. وأمك وأبوكي وينهم؟ بابا تركنا من لما كنا صغار، وماما توفت بحادث. آسف لو بعرف ما كنت سألت. مو مشكلة. وماما كمان توفت من 15 سنة. العمر إلكن. الله يسلمك. شكلها تمشاي لنشكي همومنا، ما هيك؟ عن جد معك حق. تفضلي من هون. يلا. بتحبي تجربي؟ اي والله عم فكر اخذ معي على البيت مشان نفطرون سوا. صباح الخير، كيفك عمي؟ اهلا وسهلا هاني، انا الحمد لله، انت كيفك؟ منيح شكرا، جبت لك زبونة جديدة معي. مرحبا، يعطيك العافية. الله يعافيكي، شو اسمك؟ أنا إنجي. هالبنت أكيد حبيبتك. لا جارتنا، انتقلت على البناية جديد. حلو كتير، مبروك، الله يكتب لكم الخير. شوفي يا بنتي، أنت انتقلتي على بناية أكثر شاب أكابر ومحترم بالحارة كلها، راح تكوني مرتاحة. من لطفك عمي، خجلتني. وعلى فكرة في عنده أخته الصغيرة ناريمان، بنت كتير حبابة ومهضومة، وأبوه زلمة محترم. ماشي ماشي عمي ياسين، في مجال تعطينا كعك قبل ما يبردوا لو سمحت؟ ما تواخذني، ما عاد سكتت. اللي كم وحدة بدك؟ 4 إلكون و4 لإلنا، أعطينا 8. تكرموا، يلا رح حضرهم. شوفي يعني بكفوا؟ قصدي إنه 4 منيح؟ إذا بدك بناخد أكتر. شو؟ لا بكفوا 4. ريحتهم طيبة كتير. كتير. جاهزين، تفضلوا، هي طلبكم. يسلموا ايديك. شكرا عمي، يعطيك العافية. مع السلامة، نورتي الحارة يا بنتي. شكرا عمو، كلك ذوق. انت اشتريت الكعك، صار فيك ترجع. مو مستعجل، راح أوصلك. مرحبا. أهلا وسهلا مرحبا. أستاذ هاني. أهلين فيك. يعطيك العافية. الله يعافيكي، تفضلوا. أي جريدة بيقراها جدك؟ هي والله. أستاذ هاني، طلبت أختك سائل غسيل 5 لترات وراح يوصلون الولد. ماشي. لا لو سمحت، بكفي دفعت حق الكعك. ما بيصير. شرفتونا. الله يرزقك. تسلمي.
أنا بشيلها. شكراً. هون في حاوية. جد كتير حلوة هالمنطقة. هون. انت دفعت كل شي. والله ما بيصير هيك. لا بيصير. هلأ بتعزميني على شاي ونطلع خالصين. يعني وعد؟ وإمتى حتنفذي وعدك؟ شو رأيك نروح بكرة بعد الشغل؟ إذا كنت فاضي. بيكون عندي اجتماع. معناتها منأجلها. لا خلص، أسعد بحل القصة. بصراحة شرب الشاي معك أحلى بكتير من مليون اجتماع شغل. شكراً كتير، هذا من ذوقك. كأنه ما عندي رقمك لحد هلأ. خلص المساء بعمل لكم زيارة وباخده من على الباب. لو سمحت بلاها، بيذبحك جده. معقول؟ ما بدي موت بهالسرعة. على القليلة لنشرب الشاي مع بعض. أنجي؟ جيتي؟ ايه جدي، ليك جبت لك الجريدة وجبت كعك ومنقلي بيض منمشيها هيك اليوم. أخرتي شغلتي بالي. نحن جداد على المنطقة، حتضيعي هون. كان في عجقة بالمحل. كنتي لحالك؟ طبعا جدي لحالي، مع مين بدي يكون؟ طيب إنجي. جدي الجريدة. هاني، شو كنت برا؟ مع مين عم تحكي ناريمان؟ مين على الباب؟ أنا صفية. ليش وين كنت؟ كنت بالديسكو. استغفر الله بس. جبت لك شوية كعك تازة. حط لي اي هون. صحة وعافية. شكراً ابني. شو وين صفية؟ لسه عم تطبخ؟ لسه ما خلصت. هالمرة مين حطيت براسها؟ البنت اللي انتقلت لعنا جديد قالت لي اختك. ايه والله بابا، بالصدفة التقيت فيها للبنت امبارح. قالت لي اختك ناريمان انك كنت مع رفيقتك، ما تكون هي نفسها؟ لا، مو مثل ما انا كنت مفكر. كنا سوا بسبب الحادث. مانا حبيبتك، كنت مبسوط انه صار في حدا جديد بحياتك. انسى، كل شي بوقته حلو. اقول لك شي، وشها هالبنت بياخد العقل وقلبها طيب. تصور اهتمت فيي طول الليل، ضحكتها حلوة كتير، يا ريت فيك تشوفها. هالبنت مميزة، أول مرة بحكي هيك ما؟ عجبتك هالبنت كأنه. هي أول مرة بشوفك بتضحك من قلبك. لا تكون حبيتها يا ابني. مو لهالدرجة، بس ما حأنكر إنها ببالي. ايه. ما تسمعك اختك صفية؟ اوه سمعت ومشي الحال. ولو تسمع هالقصص الفظيعة اللي اخترعت لي إياها. ليك ابني، قد ما فيك بعد صفية عنا. مو لأنه نيتها سيئة،
انت بتعرف قصدي منيح، ومشان ما يتكرر الماضي، لهيك إذا بدك البنت ما تأجل الموضوع أكتر. انت ما تقلق. كمان انجي مختلفة بابا. بما إنه هيك ما تضيع وقت يا ابني. بكرة رح نطلع. خدها على عربية الكعك، القعدة حلوة وبعيد عن البيت. كنت روح كتير أنا لهنيك من زمان. مع ماما؟ لا، مع اللي قبلها. يلا روح قول لناريمان تجيب لي كاسة شاي. ماشي. والله عيونك صارت عم تلمعي يا ابني، ومبين وقعت بالحب. نصيحة ما تخسره. شكراً بابا. أختي، ممكن أجي لجنبك؟ تعالي. صفية، مو قلال؟ شايفتن وبعرف ما بكفوا، ماني عميا. هاد كله من ورا البواب، هو عطانا ياهن وسخين، مو ذنبك انتي. هي أول مرة بابا بيطلب مني طلب وما عرفت لبيه، الله ياخدني ويريحني من هالعيشة الزفت. مشان الله ما تقولي هيك حكي، فكري فينا، نحن ما بنعرف نعمل أي شي من دونك. بلا بتعرفوا، حتى رح تكونوا مبسوطين وحياتكم حلوة. وهو مين هو؟ مين رح يكون؟ هاني، أكتر حدا رح ينبسط بموتي. بعرفه ما بيحبني وبحسه بيكرهني، بحس بعيونه إني غريبة. ما شفتي النظرة اللي كانت بعيونه امبارح؟ كأنه عم يقول يا ريتني ما كنت أخوك يا صفية. هاي النظرة ما عم تروح من بالي أبداً. كنت عم فكر بمصلحته وبس، ما بيهمني شي تاني. صفية يا روح قلبي، معقول كل هالقد مقهورة؟ أنا موجودة جنبك، وناريمان هون كمان. قوليلي اللي بقلبك على طول بترتاحي. ما فيكن تعرفوا يلي بقلبي، ما حدا فيكن رح يفهمني ولا حتحسوا فيني. صفية، أنا عن جد مديونة إلك بروحي، أنقذتي حياتي. صدقيني أختي، أنا روحي بترخص لك. ربيتيني واهتميتي فيني. مو أنا بس، وهاني وناريمان وهن بيحبوكي كتير. كنتي بهداك الوقت بيبي ولسه ما بتمشي. وكنت أحملك بإيدي وأحضنك. ماما كانت تقول ما بتعيشي، رح تموتي.
وكيف بدك تعيشي وما كنتي تاكلي؟ بس عشت بفضلك انتِ. خراسي خلصنا بقى حاجة تبكي. شو هالبلوة هي؟ ما بقى فيني اتحمل اسمع صوتك. يا الله موتني وريحني من هالبنت، ما عم تسكت من الصبح. الله ياخدني. شو عاملة أنا لحتى جبت هالمصيبة يا ربي؟ خلاص مو قدرانة اتحمل، ما بقى فيني. خراسي خلصنا خراسي بقى. خلص يلا. شو ما عملنا ما رح نوفيكي حقك. انتي كنتي ام واخت إلنا كلنا. لا تزعلي، الله يخليكي. هالبصل حرق لي عيوني. احترق البصل بسببك. اجيتي تنقي فوق راسي مثل الغراب ونسيتن على النار. هلا شو رح اقول لبابا؟ كيف انا بدي اطلع بوشه؟ نفعيني بشغله وحده بس، على طول انتي سبب المصايب. الله لا يسامحك. شو بدي اساوي هلا انا؟ لا تزعلي، هلا بقطع بصل وبقلي من جديد. بسيطة. كله خرب وما قدرت اعمل له طبخة سبانخ. انا رح اظبط كل شي، ما تقلقي انتي.